سآخذك في جولة داخل عالم الأكواد، لذا ركز معي واستمتع بالمعرفة. ما هي لغة الكمبيوتر؟ كيف يفهم الحاسوب ماذا نريد وماذا يجب عليه أن يفعل؟ كل هذا يعود إلى رقمين أساسيين، وهما الواحد والصفر. إذن فما هو الباينري كود؟ الباينري كود هو رمز مستخدم في أجهزة الكمبيوتر الرقمية، وذلك وفق نظام ثنائي باينري سيستم لا يوجد فيه سوى حالتين محتملتين: مشتغل أو متوقف، ويرمز له بالعددين الواحد والصفر. بينما في النظام العشري decimal system يستخدم 10 أرقام، يمثل كل موضع رقم قوة العدد 10. في النظام الثنائي binary system كل موضع رقم يمثل قوة العدد 2. إشارة الباينري كود هي عبارة عن سلسلة من النبضات الكهربائية التي تمثل الأرقام والأحرف والعمليات التي يتعين القيام بها. يرسل جهاز يسمى الساعة نبضات منتظمة، ويتم تشغيل الترانزستورات أو إيقافها لتمرير النبضات ومنعها. في الباينري كود يتم تمثيل كل رقم عشري بمجموعة من 4 أرقام باينري أو بيتس. يمكن اختزال جميع العمليات الحسابية الأساسية الأربعة: الجمع والطرح والضرب والقسمة في مجموعات من العمليات الجبرية المنطقية الأساسية على الباينري كود. هذا عبارة عن أعداد عشرية من 0 إلى 4 بالباينري، ويمكننا أيضا عمل تحويل من الباينري إلى الديسيمال، وهذا شيء رائع كما هو واضح في الصورة. لنقوم بعملية تحويل الآن بكل بساطة، حيث دائما نبدأ من اليمين نحو اليسار. نلاحظ أن الأزرار المضاءة هي التي تحتوي على العدد 1، وكما في الصورة سنقوم بعملية جمع بسيطة بين 1 و4، وهكذا نحصل على العدد 5، والذي هو بالباينري 1 0 1 0 0. حقا إن الأكواد ممتعة. يمكننا أيضا ترجمة الباينري كود باستعمال جدول الآسكي كود لنتمكن من فهم ماذا تعني هذه الأكواد. إنها تقول هيلو. كل ما تقوم بكتابته على الكمبيوتر فهو حقا عبارة عن باينري. كل شيء عبارة عن كود، إنه مثل السحر. الألوان عبارة عن باينري، الأعداد والأحرف والرموز. كل شيء تضعه في الكمبيوتر عبارة عن باينري كود. الصور، كل بيكسل له لون، والفيديوهات والرسومات، الموسيقى أيضا. كل شيء تقوم به على الحاسوب يتم ترجمته إلى باينري كود. كل هذه العمليات الحسابية التي تقع في الخلف، وعلى كل من يريد أن يصبح مبرمج جيد يجب عليه فهم هذه الأشياء. إننا نتكلم هنا عن البوليان لوجيك: true or false، خطأ أو صحيح، whole or no whole، on or off، zero or one. Code is binary. Everything is binary. وهنا قد تكون انتهت رحلتنا عن الباينري كود. أراكم في الفيديو القادم.